لما عنتي على تعري أو كتم أقسم أمونجو أكلات تن أمونجو أمنت من الإسلامنان عجرجر تفتيرو لول زينا مسمعخو أو شريعة بيت فردي تجراي زركو مرحتي هايمانوت إذا قد دايزي كوره لي حتى يوم أزي سعملاش يوم من اللو نزي channel زي أجاش نحرقكم هزفل بموال بيت سوي خنو لما عنتي أو كتم أقسم أمونجو نايسولات سنسرعت يكايدو زنابرو أمنت من الإسلامنان أمونجو أكلات تن عجرجر تفتيرو نيرو نايز مخنات هايمانوتاوي سنسرعت يكايد لهم زنورو سبيكرن مايكروفونن بتوم أكلات تتا مستوصلو يزول مبرهي هيو من اللو هزي قدايزي مستسمع دما ناب كللن أفتكتما ناب زركو أكلات تتا ركب بمفتر تقداي بجنو دوك الهم لتجاورون وسيهم زجالات ولا ينتخنوا عاوز عوازي تختتالنا تللوا محاورته بالملكتهم أكلات كشاولو وهب أماني يخون خلي الملكتو أكل كاستجاجي حاورته كقطب معيدهم اللو بزجت أمزي زي حاورته زي نستفلالي ناي هايمانوتاوي خسبي كوعلو زفتنو بركت زولو تتكمت محورة ميديا زجت أمون انتخون زي تفترة زخونة يخون نجر نناوز دلخا يولك تقمي موعل أدلاي همزي خوناجن بزكات أمزي ملختك حلف يدلي